اليوم انا باكبر معمل قشطه بميشيغان. يا عم شو ميشيغان، انت هون بلبنان. اهلا وسهلا فيك بقصر القشطه بالضنيه. أسس الوالد قصر القشطة سنة 1991، والحمد لله نحن من أكبر موزعين القشطة بلبنان. بالمرحلة الأولى بنكون عم نطبخ الحليب على درجة حرارة معينة يطلع عنا هاي القشوة اللي أنت شايفها. بعد ما تكونت عنا طبقة القشطة حنكون عم ناخدها على غرفة التبريد، وهون من بعدها بتتجهز عندكم أطيب قشطة من قصر القشطة. هلا من بعد ما بردت القشطة بدنا ناخدها على الغرفة الثانية كرمال نعبيها ونبعتها لزبايننا. ونحن من شركة انسبكترا موجودين بقصر القشطة لنراقب عملية التصنيع بأكملها لنقدم لكم أفضل قشطة بأعلى معايير الجودة. وهيك بيكون فخرنا بصناعتنا الصناعة اللبنانية، وفخري بوالدي خالد ياغي اللي هو أسس هذا المعمل وطور وخلانا نوصل لهون. ما شاء الله، من مصنع للمستهلك. حط لنا عسل. اوبا، شوفوا شوفوا. هذا العسل الأصلي كمان من عنا.